فما تيارات سياسيه، فما تيارات سياسيه موجوده كما التيارات المويه والليبراليه وماركس وستالين والاسلاميين والخضر، وفما تيار سياسي دستوري. التيار هذايا فيه نجاحات صارت. النجاحات هذه شنية؟ مثلا في النجاحات الاستثمار في الانسان النجاح، مجله الاحوال الشخصيه النجاح، البوزيسيون تاع الدوله بالنسبه للبارتي سوسيال النجاح، الانفتاح على العالم الخارجي، وان يكون عندنا الهويه تونسيه نتاعنا، لا هي شرقيه ولا هي غربيه. ماهوش نجاح هذا الكل، هذا اللي نبنيو عليه. نجموا نبنيو عليه. عندي سؤال، هذوما نجاحات انت توا سميت لي 3 4 بون نقولوا فما 20 نجاح، كان نسمي لك انا لي كاتاستروف، مش الاخفاقات، مش لي زيغور، لي كاتاستروف نتاع التجمع الدستوري الديمقراطي في وقت بن علي ومتاع لا فان دو لا بوليتيك بورقيبه. تو مش الكفه تطيح هكا، تو تتكسر قدامها. وقت نحبوا نعملوا ايتود مهما كانت الاتود هذه لازم نعملوا بيلان. فوالا البيلان تاعكم اسكو الي نيجاتيف ولا بوزيتيف؟ في حاجات باهيه. شوف باش نكونوا فاكتويل، الكلام والشعر والحديث هذا باهي راهو، اما ما ينفعش. لازم حاجات فاكتويل تنفع الناس. فما حاجات باهيه نبنيو عليها، وفما حاجات خايبه نحيوها. فما حاجات تمثل هويتنا التونسيه بنينا عليها البلاد. فما حاجات تميز تونس على البلدان الاخرين. تو انت كي تمشي لافريقيا، انا جاي لا شانس دو فيزيتي بوكو دو بيي دون لو موند، بارمي لي بيي فما دي بيي افريكان، فما نعرف اللي تونس فما حاجات باهيه فيها نبنيو عليها. اليوم 16 و17 جانفي 2014 3 ايام بعد الثوره، الدوله موجوده، الناس تمشي للاداره، الناس تمشي تخدم على روحها. مش نجاح هذا نبنيو عليه، يعني رغم كل شيء نجحنا باش مشينا بنينا الدوله اللي انت تنجم تقول عليها تحب عليها. جوست ان بوان جوست لو بوان تاع انه بعد 3 ايام بعد لو 14 جانفي العباد تمشي تخدم في المؤسسات، راهو هذا ماهوش نجاح يتقيد على معناها الحاجات الخايبه الكل تتقيد على. لا كيف خاطر اوني ابخي لو 14 جانفي ما عادش تقيد حتى شيء على الدستور. باهي نعطيك حاجه. أنا اليوم 8 شهور بعد الثوره، تونس في المجلس الاعلى للتنافسيه كلاسي احسن ايكونومي في العالم في افريقيا. سامحني، شنو هذا من نجاح ولا مش نجاح؟ معناها لازم نكونوا رياليست. انتم الليسته نتاعكم تبع تمثل حزب الوطن، حزب شنو الاحزاب الاخرى اللي تمثلهم الليسته نتاعكم؟ وش اسمها الليسته نتاعكم؟ القائمه نتاعنا هي قائمه الوحده الوطنيه، اسمها قائمه الوحده الوطنيه. هي قائمه مستقله جوريديكمون مستقله، وما عندناش دي كارت نتاع الاحزاب هذوما الدستوريه نبيعوا فيهم، ما عندناش منخرطين نتاعنا ولا حاجه نبيعوا في دي كارت داديزيون، ولا عندنا كيما نقولوا تمويلات من الاحزاب هذه، ما عندناش هذا الكل. ولكن عندنا نو سوم اون ليست كي لو سوتيان نتاع الاربع احزاب اللي هما في تالف في تونس، اللي هما المبادره، الوطن، الاصلاح الدستوري، وحزب المستقبل. اش معناها؟ معناها انهم هما يقولوا لي سامباتيزون تاعهم، يقول لهم كان تحبوا باش تنتخبوا في فرنسا واحد، انتخبوا القائمه هذه. ولكن قائمه في معناها الكونستيتيسيون نتاعها الجوريديكمون معناها سي اون ليست انديبوندونت، تقدمت على اساس انه ما عنديش توكيل انا من اي حتى حزب باش نمثلوا لهنا في فرنسا. باش نسالك سؤال اليوم، كنت تقول لي ماهوش تابع الليست نتاعك، مي اون طونك دستوري وان طونك الوطن زاد حزب دستوري. Anna, je voudrais juste poser une question concernant les personnes qui se présentent leaders de ces partis-là, Kima Mohamed Jram, parti Watan, et autres. Mais, vous présentez les arguments, nous faites des cetera, effectivement, il y a des personnes qui ont combattu ou qui ont des qualités, énormément de qualités, وعندهم un passé نضالي قوي ياسر وخرجوا من l'ère بن علي وما كانوش متفاهمين في ليبوك بن علي. نقول لك سي سور موجودين. اما انا نحب جوست على رايك انت الخاص في محمد جغام. Est-ce que vous pensez que c'est la bonne personne pour la Tunisie de demain؟ بالنسبه لسي محمد جغام انا نعرفه شخصيا. سي محمد جغام انسان انتكر، انسان رجل دوله باتم معنى الكلمه. خاطر اليوم فما برشا محللين سياسيين يخلوا روحهم رجال دوله، اللي يسخر يهز ميكرو ويتكلم في لي بلاتو تيلي يسخر روحه ينجم يديريجي دوله. سي محمد جغام كنت تقرا السي في نتاعو تشوف اللي هو رجل دوله طلع من اللوطه حتى نوصل الى معناها وزير داخليه. لوم ديتا رجل الدوله سي با ان سي في، رجل الدوله سي دي بوزيسيون.
رجل الدولة c'est des décisions. Mohamed Jram, est-ce qu'il a pris des décisions qui ont changé le cours ou le destin de la Tunisie? Est-ce que Mohamed Jram, إنسان مناضل ثوري وقت اللي كان على تيت du ministère de l'Intérieur كانوا عباد تتعذب وتموت تحت بيرو تقول لي ما في بالوش نقول لك impossible. Donc quelqu'un qui sait pertinemment qu'il y a des meurtres qui sont commis par le ministère de l'Intérieur ou il en est ministre, qu'est-ce qu'il a fait pour contrer ça? سي محمد جغار كان وزير داخليه في سنه 95 حتى سنه 97 والحاجه المعلومه الناس نعرفوها انه فعليا لم يكن هناك وزير داخليه، الوزير الداخليه كان هو بن علي لانه هو اللي كان يتحكم معاه. تعينوا ثلاثه، تفهم شويه انت في الدوله معناها والتعيينات مانيش دستوري ما نفهم. هل انه معناها انك تنجم تكون انت رئيس دوله ووزير داخليه ومعاك زوز ولا ثلاثه من الناس يتقاسموا تقريبا نفس الادوار، معناها اللي انت ماكش لاهي بالامن الداخلي ولاهي عندهم مسؤوليات اخرى، لكن هذا مش معناها لكل وزير داخليه راهو معناها خايب. في فرنسا مثلا تقريبا 3 رؤساء الاخرين نتاع الدوله وزراء داخليه. تقول لي محمد جغام il avait pas vraiment le pouvoir باش يبدل وباش يعمل، c'était pas lui qui prenait les décisions en termes de sécurité ou le ministère de l'Intérieur. نقول لك كيما قداش يلاشي علاش السيد يمشي ويقبل بميسيون اوسي امبورتون alors que officiellement c'est lui. الحديث ساهل، فما حاجتين وقت الانسان يعينك مسؤول على حاجه فما دو بوزيسيون تنجم تقبل وتقول باش نحاول نحسن باللي نقدر ان اردت الاصلاح ما استطعت. سيدنا شعيب قال معناها باللي تنجم، فما تقول لا انا ما يهمنيش وما نخرجش في هذا، وزوز تنجم تتروف دي جوستيفيكاتيف بالنسبه لهم. واضح ولا مش واضح؟ باهي. بالنسبه للحكايه نتاع اش عمل سي محمد جغام ولا شنو اللي دار بالنسبه لتونس، وانه فما حاجه نجم نقولوها بكل صراحه وخلتني لربما انه معناها يكون عندي نوع من معناها جداره وبروجي نتاع سي محمد، وانه هو سي محمد جغام في الوقت اللي كان فيه حتى حد من الناس معناها ما يتكلم على طرابلسيه وعلى هو وقف في البوزيسيون تاعو، استغل البوزيسيون تاعو باش خاطب بن علي وقال له راهو مرتك ولا لا هذا تاريخ راهو معناها. نسال فيك في اللي 20,000 تونسي يحب يسال كي تقول لي محمد جغام il a fait ou il a été contre طرابلسية وكذا وعمل وينه؟ قريت الكتاب لا ريجون دو كارتاج ولا ما قريتوش؟ قريته. ما فيش بارتي تحكي على محمد جغام كيفاش تكلم مع طرابلسية وحكى مع بن علي اي سي لي دوسو دو لا حكى مع الكولوارات. اي بطبيعة الحال انت لما انت عندك رئيس دولة قدامك فاس فاس شكون اللي نجم يقول له بن علي في الوقت هذاك يقول له راهو مرتك محمد جغام il s'est inscrit تحب ولا تكره في التاريخ du côté بن علي. توا on est après l'époque Ben Ali. Pourquoi أنا كتونسي نمشي نفوتي pour une équipe qui a déjà perdu؟ هذه فما بيلون لازم يتعمل. انا نقول لك تيار سياسي نقول لك ناس لا احنا يا اخي بيلون عملوا الشعب التونسي قال ديجاج بن علي ولا ديجاج بن علي. سي محمد جغام عنده 10 سنين ماهوش موجود. علاش انت كان عنده 10 سنين كان ماهوش موجود. تعرف من 10 سنين تعرف 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 سنين ماهوش موجود في الساحه السياسيه. 10 ماهوش موجود معناها انه نادر با السيد هذا ما تنجمش تحاسبوا اليوم على 23 عام حكم. ثم والناس اليوم سامحني مانيش نحاسب على 23 ساعه. سامحني خلينا نكمل. فما ناس اليوم فما ناس اليوم فما ناس تحب اليوم تنتقم من بن علي وتخطئ معناها اللي يحب ينتقم من بن علي باش يدور لعباد اخرين راهو هذا مخطئ خاطر احنا نشوفوا اللي فما ناس معناها واحنا نتفق معناها وانا بيدي عندي مشاكل معناها كبيره مع بن علي وكنت فرحت ياسر نهار 14 جانفي وقت مشى على روحه فهمت، ولكن ما نخطئوش المحاسبه مش هو. راني juste un truc pour être clair. راهو je ne suis pas en train de mettre en doute votre patriotisme ولا quoi que ce soit. Donc كنا فرحنا كي خرج بن علي. انا مواطن تونسي شكون بالنسبه لي انا لو بلوز اونيت باغ اكزومبل محمد جغام ولا مصطفى مرزوقي مصطفى بن جعفر العباد اللي بالرسمي داخل الحزب. ما عرفتش كيف يبان لا c'est des personnes qui ont été vraiment
معناتها تقيدت على المعارضه، تقيدت على لي زادفيرسير دو بن علي. محمد جغام تقيد في التاريخ على العباد اللي كانت تخدم معاه. ولا غلطه ولا مش غلطه. انا تقيد انسان عنده 10 سنين وتعارك مع بن علي على خاطر غلطه جغام. لا، غلطه الجوجمون نتاعك. مش تعيين هذا الفيسيون هذه غلطه على خاطر سي محمد جغام السيد رئيس حزب الوطن تعارك مع بن علي وفهم وصل له معلومه فيما يخص الشعب شنو اللي قاعد يقول، والاخطاء اللي صايره ما بين في اعطاء اكثر صلاحيات لمرته ومرته والعائله الطرابلسيه. ما نجموش هذا نفهموه ونقول والله السيد هذا وقت يقف فاس وياه قالوا الحقيقه ما كانش في بلاتو تيلي في فرنسا ولا بلاتو تيلي في انجلترا باش يقول الكلام هذايا. هل اصعب انك تقوله في تلفزه ولا تقوله قدامه فاس وانت مختم معناها مؤمن بالمخاطر تنجم تصير لك انت والعائلتك؟ شكون الشجاع اللي يمشي يكتب ارتيكل ولا اللي يمشي فاس للسيد اللي يقول له عيب؟ راهو معناها فما حاجات والله العظيم ساعات ما نفهمهاش. هل انت معناها انسان معناها حتى في الفقه الاسلامي احنا ولا في الواحد نقولوا كلمه حق عند سلطان الجائر تتسمى تتقيد من الواحد، ولينا اليوم لا خاطر هو مش معقول. هذا الانسان اللي يوقف فاس لبن علي ويقول له شنو اللي رايه يتسمى شجاعه، والشجاعه هذه على الاقل كلفته الكارير نتاعو معناها بعد مشى بعدو سفير ثم بعثوا له معناها اخرج من الدائره صحيح، خرج على روحه سفير في تونس في روما ثم مشى طلب الروتريت نتاعو بما انه انتهى معناها فما اللي هو انتهت مرحلته داكوردو مرحلته انتهت سياسيا انتهت معناها وروح لتونس على روحه وصارت مشاكل بالنسبه ليه هو وعائلته. وانا مش لهنا باش ندافع على سي محمد جغام، ولكني لقيت الفرصه هذه على الاقل باش نبلغ رايي. اذا الناس هذوما والشجعان خاطر لازمك شجاعه زاد باش تاخذ بن علي وتقول له في وجهه راه لازم تكون كوراجو، خاطر ماكش انت بركه مش تعاني، انت وعائلتك واولادك واولاد اولادك والناس اللي بعدك الكل فهمت. واللي باش يقول معناها السيد هذاك قالها له لازم معناها نرد له الاعتبار ما نعاقبوش. ثم عنده 10 سنين معناها ما عادش عنده حتى اكتيفيتي بوليتيك. يظهر لي ال10 سنين معناها ال10 سنين هذيا معناها نجموا نتفاهموا انه السيد سي محمد ينجم يرجع للحياه السياسيه بالافكار اللي دافع عليها في عهد بن علي. هذه الحاجه الاولى. والحاجه الثانيه بالنسبه اللي تو الناس تتهم على بعض كيف كنت ما قلت لي من الاول نحب نسالك سؤالا، علاش اليوم حتى حد ما رفع قضيه بسي محمد جغام؟ علاش اليوم تو لي بلاتو تيلي والناس تسبوا والصحافه وبيعوا عليه؟ علاش حتى اليوم سي محمد جغام سي كامل مرجان نعطيك اكثر من هكا يا بوكو دو بوان دانترفيرسيون. علاش ماهمش في الحبس؟ انا سالتك علاش حتى اليوم فماش قضيه؟ علاش فما حتى حد اللي نحكي يعني فما حتى حد انسان رفع قضيه علاش؟ كيما قلت لك فماش كي محمد جغام فما وزراء اليوم موجودين فما الوزراء موجودين جو فو لاكورد يا بلوزيور بوان معناها كاسكو سافو دي مش كان محمد جغام كاسكو سافو دي فما وزراء كانوا موجودين اليوم في الحبس راهو كان ما في بالكش معناها اعترف بهم قضايا اللي تصايب اللي رجع يظهر لي كان فما برشا سي بشير تكلي رجع فما برشا وزراء موجود عليهم قضايا وكل شيء. سي محمد جغام علاش ما حد ما رفع به لا قضيه نتاع رشوه لم تسعى استغلال النفوذ لم حتى اش معناها؟ باهي توا انت الليسته نتاعك كنت عاود ذكرنا ليسته اسمها قائمه الوحده الوطنيه ليست دو لونيون ناسيونال. هذه سيت اون ليست انديبوندونت معناها لا عندنا لا تكليف من عند حتى حزب من الاحزاب ولا حتى شيء، لا عندنا لا تمويلات لا عندنا حتى شيء، ولكن عندنا لو سوتيان نتاعهم. لو بروميي انجاجمون سي دو ديفوندر ان بيي ديموكرات معناها يحفظ الحريات العامه ويحفظ الهويه العربيه الاسلاميه نتاعنا ويكون نظام ديمقراطي يكون فيه توزيع نتاع سلطات عادل ونكونسونتر بلو لي بوفوار دون ان سول بوان. التيارات الدستوريه الكل مش كانش الوطن والمبادره والاصلاح الدستوري لكل ما هو يشبه شويه للتيارات الدستوريه. بالنسبه للتونسيين في الخارج عندنا 18 فكره الكل اعطيني ثلاثه انهم يكون مثلا ريبريزونتاتيفيتي في المؤسسات نتاع الدوله بين مستوى تقريبا 10%. معناها اليوم التونسيين في الخارج يمثلوا تقريبا 1,100,000 تونسيين يمثل تقريبا 10% من التوانسه. دونك بارمي لي بروبوزيسيون انهم مجلس النواب السنه المؤسسات نتاع الدوله ماشي كي فون ديكولي من في المجلس التاسيسي هذا يكونوا عندهم ريبريزونتاتيفيتي نتاعهم.
الفكره الثانيه انه يكون عندنا بالنسبه للتونسيين بالخارج انه يكون عندنا اون سورت دو كونيكسيون ديريكت مع تونس، انه التونسيين في الخارج هو هذه البيوت، هو انه التونسيين في الخارج ديما يحسوا عندهم مظهر يحميهم. والبوان الثالث فيما يخص احنا عندنا اون ديفون اون ايدي دان فون دانفستيسمون يشاركوا فيه التونسيين في الخارج باش يمولوا يعملوا تمويل نتاع المشاريع اللي في تونس